السلام عليكم ورحمة الله. اليوم غادي نخدم انا وياكم ان شاء الله مادة الانجليزية سنة ثالثة اعدادي. وصلنا للصفحة 64 page 64 mini project. My favorite film فيلمي المفضل. Exercise number 1. Study the film poster then choose the best answer. إذا قالوا لنا غنقراو هذا الملصق هذا ديال هذا الفيلم ومن بعد غادي نختاروا الجواب اللي هو افضل. What type of film is it؟ اشنا هو النوع ديال هذا الفيلم اللي عندنا هنايا. A comedy film فيلم كوميدي. B a science fiction film واش فيلم ديال الخيال العلمي. C cowboy film واش فيلم ديال رعاة البقر. كوبوي هما رعاة البقر. اذا غنقراو النص ومن بعد غادي نشرحوه ونشوفوا اش من نوع هو. Eddie Murphy is starring in Dr. Dolittle 2. He can speak and hear animals, but other people can't. The animals help Dr. Dolittle, Eddie Murphy, to fight against his enemies. The films teach us a good lesson. Animals are like us, so we must take care of them. This is a good comedy film. إذا من هنا غادي يبان لنا بأنه فيلم كوميدي. إذا هذا هو لا بون ريبونس. إذا إيدي مورفي هو هذا الممثل هذا اللي عندنا في هذا البوستر هذا الملصق. مثل في الفيلم ديال دكتور دوليتل 2. إذا قال لنا he can speak يمكنه أن يتكلم and hear animals ويسمع الحيوانات but other people can't ولكن ناس اخرين ميمكن ليهمش. The animals الحيوانات help Dr. Dolittle الحيوانات ساعدوا الدكتور دوليتل اللي هو إيدي مورفي to fight against his enemy باش يقضيو على الأعداء ديالو. This film teach us هذا الفيلم علمنا teach us هي حنايا teach us a good lesson علمنا درس جيد. Animals are like us إذا الحيوانات مثلنا. So إذا we must take care of them خاصنا نعتنيو ونهتمو بهم. This is a good comedy film هذا هو الفيلم الجيد الكوميدي إلا بغينا نقول. غنمروا exercise number 2. Create your own film poster with your favorite actors. إذا قلنا جيبوا شي ملصق ياك فيه الممثلين المفضلين عندك. وبالنسبة لإكسرسايز نمبر 3 قالوا لنا write a short description of the film, find or draw pictures. إذا قالوا لنا من تحت هذاك الملصق اللي درنا غادي نكتبوا بضعة أسطر نوصفوا فيه هذاك الفيلم. find or draw إذا إما وجد شي ملصق أو نرسمه. أنا هنايا كتبت واحد المقتطف باختصار على واحد الفيلم وانتوما ممكن تجيبوا شي ملصق وتكتبوا تانتوما عليه هذاك عليه شي تعريف أو وصف مفهوم. إذا هنا I previously watched a wonderful comedy film by actor هو الممثل و actress ممثلة by actor عبد الله فركوس and the able actress فاطمة بن مزيان. My God have mercy on her. Under the title ولد where Abdullah Farkus was playing the role of the postman. He was a shy person who heard his mother's words a lot. إذن I previously watched هي سبق لي وشاهدت a wonderful comedy film واحد الفيلم كوميدي رائع by actor من طرف ولا للممثل عبد الله فركوس and
the able actress فاطمة بن مزيان may God have mercy in her هي الممثلة القديرة الله يرحمها فاطمة بن مزيان under the title تحت عنوان ولد مو اللي كنظن كلكم غادي تكونوا عرفتوا هذاك الفيلم where عبد الله فركوس was playing the role of the postman اللي لعب فيه عبد الله فركوس الدور ديال ساعي البريد اولا الفاكتور كيف كنقولوا. he was a shy person هو كان زعما واحد الشخص اللي هو خجول who heard his mother's words a lot وكيسمع الكلام ديال الام ديالو. اذا انا هذا كمثال وانتم ممكن تكتبوا على ممثلين اخرين وتجيبوا ملصقات وتكتبوا تحت هذاك الملصق اللي درتو. غادي نمروا لاباج اللي تابعها صفحه 65 page 65 review مراجعه communication exercise number 1 complete the dialogue. اذا قلنا نكملوا هذا الديالوج هذا اللي عندنا between توريا and بيتي. اذا ما بين توريا وبيتي. اذا عندنا let's وعندنا فراغ to the park. no فراغ oh you don't like it كتعود لينا على the park فراغ the cinema. اوكي اذا حنا نكملوا هذا الديالوج هذا. اذا هنا في نظركم اش غادي يكون let's go to the park يلا نمشيو للبارك let's. اذا عندنا هنا let's go to the park. اذا هنا عندنا no نقول no I don't لا ما بغيتش. توريا oh you don't like it ما كتبغيش البارك. اذا اش غادي نقولوا عندنا هنا the cinema. how about the cinema. اذا وماذا عن السينما how about the cinema. اوكي اش غنقولوا اوكي that's a good idea ولا اوكي let's go. اذا اوكي that's a good idea. اوكي that's good idea هي انها فكرة جميلة او لا رائعة. اذا غنمروا للجرامر exercise number 2 fill in the blanks with these verbs watch have read visit walk. اذا قلنا نكملوا هذا بهاد لي فيرب اللي عندنا هنايا وكيف ما شفنا بانه هنايا كيف ما سبق لينا وشفنا في هاد لي فيرب هذا verb في البريزنت continuous كناخذوا الفيرب بلاس ing. دونك عندنا هنا watch هي شاهد have املك read اقرا visit ازور walk اتمشى او لا كنتمشى الا بغينا نقول. اذا عندي هنا I San Francisco with our school group now. اذا اش غادي نقول هنايا عندي هنا I اذا غندير am visiting اذا الفيرب بلاس ing am visiting San Francisco زرت او لا انا ازور سان فرانسيسكو with our school group now مع هذا مجموعة ديال المدرسة ديالي الآن. and we هنا a wonderful time اش غادي نقولوا and we are having a wonderful time. إذا هنا قلنا and we نديرو معها are and we are having a wonderful time هي عندنا واحد أو لقضينا واحد الوقت رائع. right now we're at the Golden Park. right now حقا الآن كاينين في الحديقة الذهبية إلا بغينا نقولوا أو لا في المنتزه الذهبي. جون وميري اش غادي نقولوا are
walking كيتمشاو near the lake قرب البحيرة. John and Mary are walking near the lake. Peter عندنا some boys playing football. إذن بيتر كيشاهد. Peter ونديرو is Peter is watching إذن حيت عندنا بيتر هي وهي وشي باردون هي وشي كنديرو فيهم is والفيرب كنزيدو ing. وإلا عندي I كندير am ولا I am والفيرب كنزيدو ing. وإلا عندي we ولا they ولا you كندير are والفيرب كنزيدو ing. مفهوم؟ إذا هنا قلنا Peter is watching some boys playing football. إذا بيتر كيشاهد بعض الشباب أو الأولاد كيلعبوا الفوتبول. and the teacher اش غادي نقولوا is والأستاذة ولا الأستاذ is هي الأولى عاد reading تتقرأ ولا كيقرأ is reading والفيرب نزيدو ing. and the teacher is reading a book. مفهوم؟ إذا كيف ما سبق لينا وشفنا في الدرس ديال صفحة 60 اللي شرحت فيه الفيرب ديال present continuous كناخدو الفيرب وكنزيدو عليه ing. وإلا عندي I كندير I am ولا am هادي الفول فورم هادي شورت فورم وكندير الفيرب بلس ing بحال watch كنقول I am ولا am watching. إذا الفيرب زدتو ing. وإلا عندي he ولا she كندير is وكندير الفيرب بلس ing. إذا الفيرب بلس ing. مثلا he is watching. مفهوم؟ ولا she is watching. أو لا عندي سمية ولد ولا سمية بنت مثلا مينا وندير is watching ولا playing وندير is. مفهوم؟ ولا عندي you ولا عندي we ولا they كندير are وتندير الفيرب بلاس ing. مفهوم؟ مثلا you are ولا we are playing. إذا الفيرب هو play وكنزيد عليه ing. غنمرو للإكزرسايز نمبر 3 complete the sentences. إذا قبل نكملو هاد الجمل هادو اللي عندنا. The spectators are watching a play. إذا قالوا لنا الجمهور كيتفرج أو كيشاهد مسرحية. a play مسرحية. they عندنا هنا a film. إذا they aren't a film ماشي فيلم كيشاهدوا مسرحية. the actor الممثل is wearing blue clothes. إذا الممثل كيرتدي حوايج زرقين. هنايا إذا he isn't red ones كتعود لنا على clothes. إذا ماشي كيرتدي حوايج حمرين ولكن كيرتدي حوايج زرقين. we are sitting at the front row. إذا نحن نجلس في الصف الأمامي. إذا we aren't at the back row ماشي في الصفوف الخلفية. the actors الممثلين are playing يلعبون جحاز tricks. they aren't جحا and Daves. إذا الممثلين كيلعبوا دور جحا تريكس هي الجحا ماشي كيلعبوا جحا واللصوص. إذا vocabulary مرادفات ولا مفردات
exercise number 4 look at the picture and write the words. إذا قالوا لنا نشاهدوا هذه الصورة هذه ونكتبوا الكلمات اللي خاصين. إذا عندنا actor ممثل، actress ممثلة، screen stage، إذا theater مسرح. إذا هنا theater هو المسرح، screen هي الشاشة screen، actor ممثل actor، actress ممثلة، و stage هي المنصة. كنتمنى تكونوا استفدتوا معايا اليوم، وبالتوفيق للجميع إن شاء الله يا ربي. مع السلامة.